Bon، نقول لكم مساء الخير عليكم كاع اللي راكم تشوفوا في la page تاع عدلان بلاح. هذا حبيبنا وخونا وراجل من الرجال القلال اللي كاين في البلاد، اللي وقف مع الزواليه اللي كيما انا، اللي مع دوب واللي مع هواري بوخرس. نقول باللي حنا الله غالب، رحنا تصفية حسابات، لا مانيش عارف واش صرا لحد الان، واحد ما على بالو. الحمد لله ربي رزقنا بالعداله، خرجنا liberté provisoire وشفنا نسانا وشفنا ولادنا، شفنا بناتنا. انا ماذا بيا تاني كريدا يشوف بنته، على خاطرش ماشي ساهل، ماشي ساهل، خاطر انا عشتها عشتها، اللي كنت نوض في الليالي نبكي على بناتي. Je suis sûr et certain que رضا ماهوش يرقد، j'en suis sûr et certain que رضا داير grève de faim باش الناس تسمع صوته اللي راه مور الحيوط تاع الحراش. مانيش نقول بلي يضربوه ولا يعذبوه، بالعكس الناس قايمين به، لكن الناس لازم تعرف بلي رضا لازم يشوف والديه، لازم يشوف مرته، لازم يشوف بنته. وباش يشوف بنته لازم نتوما توقفوا معانا، توقفوا معنا باش نقولوا كلمة الحق. اذا هذا السيد غلط كاين قانون، ما كاينش ظلم. واحد ما يخاف القانون، واحد ما يخاف العداله. احنا نخافوا الظلم، لانه الظلم ربي حرمه على نفسه وحرمه على العباد. Alors نكونوا رجال ونوقفوا مع رضا وقفه سلمية ونقولوا رضا cité 16 رانا معاك jusqu'à la dernière minute، وربي ينصر الحق. وكمان خونا مدني روابح الزوالي، ثاني خونا مدني روابح تاع الجلفه. تاع الجلفه وتاع الساره. تاع الجلفه. كان مدني روابح ثاني لازم يخرج، هذاك ثاني عنده اهل وعنده ناس يتسناو فيه. وجمال جمال شاوي c'est un jeune de 22 ans. نسيب رضا ابو خالفي شريف. نسيبو. هاد الناس واش داروا؟ راي انت عندنا راي، ما تقدرش تحاسبني على راي، حاسبني على فعل، اني خربت ولا حرقت مؤسسة تاع الناس ولا تاع الدولة ولا تعديت على ناس. كي تثبتوا عليا ذاك النهار اروح نهضروا. هذا واش نقول لكم، وربي ينصر الحق.